انا جيت. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. يا رب يرزقنا ويرزقكم ويبقى عندكم حمام الدنيا كله ان شاء الله باذن الله. النهارده جايين بفيديو جديد بحلقة جديدة زي ما وعدناكم. اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن موضوع تزاوج الحمام، وقلنا ايه المشاكل اللي ممكن تعوق الحمام في الانتاج، وقلنا ان شاء الله باذن الله خلاص احنا دخلنا موسم خير، موسم فرخ ان شاء الله باذن الله. ربنا يجعله موسم خير ان شاء الله رب العالمين. قلنا ان في اي حد عنده حمام ما كانش شغال، كان بيبيض بيضه واحده، كان متاخر في موضوع البيض ده، كان طبعا في فصل الصيف راجع للقلش. قلنا القلش اللي هو تغيير الريش، الناس اللي بتربي حمام عارفه، بيلاقوا المكان عنده مليان ريش حمام لانه بيغير الريش. سبحان الله، من موسم لموسم بيبدا تساقط الريش ده، بينزل من على الحمام، بيغير ريشه كله زي البني ادم لما يكون بيغير حاجه وبيلبس حاجه جديده او نظيفه. الحمام دوت كل سنه لازم يقلش. كلمه قلش ان هو تغيير الريش، وقلنا ان القلش دوت بيكون مشكله كبيره في موضوع الانتاج، لان عامل زي العيل الصغير لما بيجي يطلع له اسنان او حاجه زي كده، فبيبدا ان هو يسحب كل الفيتامينات من جسمه. كذلك الامر الحمام بتاعنا دوت لما بيغير الريش، سبحان الله الريش ده بيتغذى من جسم الحمامه نفسها وهو طالع، فعشان كده بيعوق شويه موضوع انتاج الحمام في البيض، او بيخلي الناس تبيض بيضه واحده او بتتاخر. يعني ممكن بعد شهرين ثلاثه تبيض لي مره. ان شاء الله باذن الله خلاص احنا اشتغلنا في موسم الفرخ، بدا علينا ان شاء الله باذن الله في فصل الشتاء هيبقى انتاج فيه غزير وانتاج وفير. اتكلمنا على الحلقه اللي فاتت ايه اللي انا اقدر اعمله بالنسبه للحمام في الموسم دوت عشان خاطر ابدا اشتغل موسم ان شاء الله باذن الله خير، وربنا يرزقني ويرزقكم من فضله باذن الله. كنا قلنا الحلقه اللي فاتت، نوهنا ان احنا نتكلم على الفيديو ده ان شاء الله باذن الله عن مشكله الزغاليل الصغيره. بنطلع احيانا بنلاقي ان الحمام الصغير واكل كويس وميت، وانا مش عارف ايه المشكله اللي بتواجهني. طيب، ده سبب التلج اللي احنا فيه، السقعه. خلاص احنا دخلنا في موسم الشتاء زي ما اتكلمنا، الجو ساقع يا جماعه، لازم نقفل الطارات البحريه. انا بالنسبه لي المكان ده غير اللي انا بصور فيه كل مره. يعني غرفه صغيره عندي في الشقه، مفيش فيها شبابيك بحري، قفلت شباكين صغيرين كده عشان خاطر الهواء ما يبقاش طارات الهواء مفاجاه في وش الحمام. طبعا الزغيل الصغيره ما بتستحملش. الحمام الكبير سبحان الله طبعا الريش بتاعه بيكون كثيف، فبالتالي بيقدر ان هو على قد ما بيقدر بيتحكم في درجه حراره الرطوبه او السقعه الموجوده. ليه؟ لان الريش بتاعه كثيف فبيقدر ان هو يستحمل. انما الحمام الصغيره لا حول ليها طبعا ولا قوه، لسه عينه الريش فاقل هواء ياثر فيها. قلنا هنحل المشكله دي ازاي، او اقدر اعمل ايه للحمام الصغير. ان شاء الله باذن الله هقول لكم الحلقه ديت زي ما قلنا الحلقه اللي فاتت. ان شاء الله باذن الله انتبه معايا وخليك وشوف هنعمل ايه. نشوف هنعمل ايه، يلا بينا. ازاي يعني؟ ما تقول حاجه نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. الحل هو عايز ارفع مناعه الزغلول الصغير ده اللي هو طالع عندي عشان ما يموتش عندي فجاه. طيب ارفع مناعته ازاي؟ طب هحتاج حاجه تانية غير رفع المناعه؟ طبعا عاوز حاجه تديله سعرات حراريه عاليه. حاجه تديله سعرات حراريه عاليه. طب زي ايه؟ طيب عايز حاجه تاني؟ عايز حاجه تكون مضاده للاكسده. عايز حاجه تقضي على الفطريات والبكتيريا الموجوده في معدته. عايز حاجه زي ما قلنا ترفع من السعرات الحراريه بتاعته عشان يقدر يتغلب على الساعه. عايز حاجه تحفظ جدار المعده عنده، على اساس ان العلف والحاجات اللي احنا بنقدمها للحمام دوت، في تجار طبعا بتبقى عديمه الضمير شويه بيرشوا فيها مبيدات وحاجات عشان خاطر السوسه ما تدخلش في في الكلفه اللي هي الاكل يعني بتاعنا، وبتقضي على الحشرات. انا بسلامه نيتي خدت الاكل حطيته للحمام الصغير، معدته خلاص بقى فيها طفيليات وفيها بكتيريا من الرش دوت او مواد سامه وموتته. ايه اللي يقدر يشتغل؟ انا هقعد اجيب كل العلاجات ديت؟ يعني انا هدي رافع مناعه وهروح اجيب حاجه ترفع سعرات حراريه، واجيب حاجه مضاده للاكسده، واجيب حاجه تبقى زي مضاد سموم للسموم اللي ممكن تكون موجوده في العبوب بتاعه العلف بتاعتنا؟ لا طبعا، انا هديكم منتج سحري واحد باذن الله فيه علاج لكل الكلام ده، وحاجه طبيعيه جدا بنستخدمها كلنا في كل البيوت. ايه هي الحاجه دي؟ يلا بينا نشوف ايه هي الحاجه دي. على فكرة يا باشا، أنا كده متفائل أوي. كلمه السر اللي احنا هنشتغل بيها، المفتاح لعدة كلام اتكلمنا فيه ولعدة علاج أمراض اتكلمنا فيها، هو العسل الأسود. العسل الأسود، العسل الأسود يا جماعة كلنا طبعا عارفينه، كلنا كلنا موجود عندنا في البيوت العسل الأسود.
وحاجه رخيصه الثمن، وحاجه سبحان الله بديهيه جميله جدا في البيوت للصغار وللكبار، كله بيحبها سبحان الله. الحاجه دي كويسه جدا جدا للحمام بتاعنا الصغير والكبير. طيب دي بتعمل ايه؟ العسل الاسود يا جماعه من فوائده معروف طبعا ان هو رافع مناعه طبعا قوي جدا، معروف ان هو رافع اكسده، مزيل للدهون، كويس جدا في موضوع هشاشه العظام، يعني برضه هيساعد الحمام الكبير اللي هو بيبيض لي عفوا بيض برشت او بيبيض لي بيضه واحده. غني جدا بالسعرات الحراريه، برضه في مغنيسيوم، في فيتامين ب 6، وفي برضه سيلينيوم. السيلينيوم ده اللي احنا اتكلمنا فيه اللي هو علاج عدم تخصيب الذكور. يعني ايه عدم تخصيب الذكور؟ يعني البيض اللي بيطلع عندنا بيطلع احيانا فارغ فاضي، فسبحان الله ده في مادة السيلينيوم او اللي هي السيلينيوم اللي هي بتخلي الذكور الحيوانات المنوية عندها بتكون نشطة، فبالتالي ما بيطلعش عندي موضوع البيضة اللي هي بتبقى فاضية او البيضتين فاضيين او بيضة فاضية وبيضة مليانة. بعون الله طبعا بيقدر يساعد لي الكلام ده، ودوت بيحافظ زي ما اتكلمنا على جدار المعدة، بيعمل طبقة ان هي مفيش اي تسممات تقدر تزعل لي فرد الحمام. طيب طريقة الاستعمال، انا هستعمل العسل ده ازاي؟ هل هجيب عسل هسحب بسرنجة وادي العسل في بقه؟ طبعا الحمام في بقه صغير او كبير؟ طبعا لا. بص يا جماعة، طريقة الاستعمال سهلة جدا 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 بالنسبة للحمام الصغير. ليه طريقة لو انا هستخدم بايدي انا. طيب لو انا مش عاوز امسك الحمام الصغير واكله، انا بحط حوالي غطا صغير، نقول مثلا 4 5 سم على لتر ميه، زي لتر ميه زي كده، بحط فيها العسل وابدا ارجها كويس جدا، لان انا لما بسيبها يا جماعه العسل بيترسب تحت لانه تقيل، بيقعد فيترسب تحت. فانا كل اللي هعمله ان انا اقدر ارج الزجاج كويس جدا جدا، وبعدين افضي في المسق بتاعتي اللي زي دي، بفضي في المسق بتاعتي اللي زي دي. ممكن كل ساعه كل ساعتين اقلب المسقه مثلا تقليبه ولا حاجه، وانا بحط للحمام الاكل على اساس لما يجي يشرب ما يبقاش في فاصل بين الميه والعسل، شرب الميه وساب العسل في قاع المسقه، فتبقى الميه موجوده بالعسل، وابدا ان انا اقدمها للحمام في فصل الشتاء. ولو حبيت اضيف حاجه زي نص ليمونه برضو مفيش مشكله. تمام. طيب ده بالنسبه للحمام الكبير. الحمام الكبير ده لو انا مش عاوز امسك الحمام الصغير واديله مباشره. طيب انا كده شربت الحمام الكبير، الحمام الكبير شرب، فبالتالي بيخش على الحمام الصغير ويبدا يديله الميه اللي هو شرب منها ديت طبعا، ويغذي الحمام الصغير. كده انا وصلت الحاجه اللي الى الحمام الصغير. طيب لو انا عايز اشتغل بايدي انا بقى، انا عاوز مثلا كل ساعه زمن كل ساعتين زمن اشرب الحمام الصغير، ايه هو العمر اللي اقدر العب فيه او اقدر اشرب فيه الحمام، او العسل ده ينفع لاني اعمار؟ يلا بينا نشوف الاعمار. الله اكبر عليك! ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي. انت جبت المعلومات دي منين؟ ده يا جماعه عمر اقدر ادي فيه العسل اللي انا اتكلمت عليه، وده يقدر يشرب لوحده. يعني ده لو انا حطيت له ميه بعسل، هو بالتالي خلاص الزغلول الزياده فطم. طب انا هعرف ازاي سن الفطام بالنسبه للزغاليل دي يا جماعه؟ يعني مثلا انا حاطه مع الاهالي مثلا، ده اولا زغلول قطاطي اسود، بسم الله ما شاء الله، ربنا يرزقنا ويرزقكم يا رب من فضله، من الانواع اللي هي السمينه برضه، والانواع اللي تقريبتها كويسه، ومن الانواع اللي هي في المطار. سبحان الله، المطار ده اللي هو النش، الناس اللي هي بتطير حمام وبتمسك الرايه وبتصفر الحمام بتاعها. بصوا ريشه بقى مستف وشكله جميل جدا وريشه عريضه، وبتبقى حمامه شديده في الطيران، شديده في المطار. طيب انا هبدا العب على ده ازاي، او ان انا هديله عسل ازاي؟ طيب انا كده عملت زي ما اتكلمنا ان انا حطيت العسل هنا. سهل جدا يا جماعه، بسرنجه زي ديت، انا عامل لها خرطوم بس صغير كده عشان في اعمار صغيره انا بدي بيها بتبقى طريه، لان دي يا جماعه لازم تتحط في منقار الفرد في بقه وتوصل لحد المعده. تمام. فده بيبقى جلد طري يقدر ان هو ما يزعلش الحمامه او يجرحها من جوه. تمام كده. ببدا ان انا بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص انا حطيت مثلا وليكن في مسقه، حطيت العسل اللي انا اتكلمت فيه في مسقه زي كده. تمام. بفضي فيه او في الازاز زي ما اتكلمنا، بقلب كويس جدا. يعني المسقه ديت يا جماعه ممكن تاخد لها مثلا حوالي 2 سم او 3 سم من العسل الاسود، وتقلب كويس. ابدا اسحب كده بسرنجه، اي سرنجه عندي في البيت. تمام. ادي كده الميه بالعسل، وابدا ان انا اجيب الزغلول الصغير. بسم الله الرحمن الرحيم. سهله جدا يا جماعه اهو،
وافتح بق الزغلول كده، بسم الله الرحمن الرحيم، زي ما هتشوفوا دلوقتي اهو. وابدا احط السرنجه كويس كده في بقه اهوت، وابدا اديته ميه عسل. تمام كده الزغلول الميه بعسل بقت في الحوصله عنده. تمام. دي بقى بعد ثواني معدوده سبحان الله ازاي البني ادم اللي يكون بيشرب بياكل حلويات تحس ان في صهد او في سعرات حراريه طالعه من جسم البني ادم، بالتالي بتبقى على الزغلول ده علشان اقدر ان انا احافظ عليه من السقعه اللي هي هتيجي عليه او الجو البارد اللي هو عليه. ممكن كل ساعه اطلع الموضوع دوت، كل ساعه ونص، كل ساعتين، مفيش مشكله. هل في عمر تاني صغير اقدر اعمل معاه نفس الموضوع دوت؟ ايوه طبعا في عمر تاني صغير. زي ايه العمر الصغير؟ اهوت بسم الله الرحمن الرحيم. ده جوز ابلق اخضر لسه طبعا هو فائس عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه الحنيه والعطف سبحان الله عند الحمام. هو زعلان انا باخد ابنه طالع يضربني. بصوا يا جماعه شايفين العمر ده؟ مش عارف هو هيبقى معاكم ولا لا اهو. بصوا سبحان الله. بصوا الزغلول قد ايه؟ بصوا. ربنا يا رب يرزقنا ويرزقكم من فضله ومصر خير على الجميع طبعا زي ما قلت لكم. ده برضو اقدر اعمل معاه اللي انا اتكلمت فيه ده. انا بقى قلت ليه بقى من الاول خالص موضوع السرنجه اللي انا بحط فيها بلف عجله، ده خرطوم بلف عجله يا جماعه عشان ده طري. لما انا امسك عمر زي ده مثلا دلوقتي بسم الله الرحمن الرحيم، انا اهوت سحبت له الميه بعسل من السرنجه. بصوا يا جماعه يعني ده عشان انا مديله من شويه طبعا، فهبدا اوريكم بعمل ايه في الزغلول. بصوا الزغلول الصغير بسم الله الرحمن الرحيم، بفتح وصلته كده خافوه من بقه كده اهو. بصوا متعلق ازاي ما تخافوش اهو. بحط له بصوا السرنجه كلها جوه اهي دخلت اهي، وابدا ادوس كده بالراحه اهو اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. السرنجه طبعا بتعلق شويه اهو. طبعا كده الزغلول هو بيشرب. بصوا طبعا ده عامل قدام منكم اهو. كده انا اديت له ايه؟ العسل، الميه بعسل. العمر ده برضو شغال معايا، بديله على قده كده. تمام. وارجع بسرعه اسيبه تاني تحت الاهالي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم عشان ترجع تدفيه تاني. تمام كده انا قدرت اطلع في نص ساعه اعمل كل الموال دوت. ما بياخدش مني وقت طبعا، بعمل كميه على قد الزغاليل يعني حسب الزغاليل اللي عندك انت بتشتغل عليها. دي حاجه سهله جدا اظن في متناول الجميع لحد فرد الحمام ما يعتمد على نفسه. طيب اعرف ازاي ان انا دلوقتي عندي حمام خلاص انا هفطمه اوريدي؟ انا خلاص الحمام عندي دلوقتي انا هحط ميه وعسل جماعي بدل ما كنت امسك فرد احط له كده. فرد الحمام مش مشكله لما بسيبه مع الاهالي، يعني مثلا لو زغلول صغير مع الاهالي هم بيبيضوا هو خلاص يعتمد على نفسه بيلقط ويتعلم منهم. طول ما هو معاهم هو بيتعلم الاكل والشرب، بيشوف الاهالي بتعمل ايه، بتاكل بتشرب ازاي، بالتالي هو اتعلم. طيب في حاله لما الاهالي تبيض وانا خلاص مش عايز اسحب المكان وعايز اشيله اقطفه. كلمه قطف الزغاليل يعني الفطام، فطام الزغاليل. تمام. خلينا متفقين على كده. كلمه ان انا اقطف الزغاليل يعني اشيلها من تحت اهليها. هل في سن معين، في اماره معينه بشوفها في الحمام؟ طبعا. بصوا يا جماعه سبحان الله الحمام عشان اضمن ان هو خلاص قدر يعتمد على نفسه هيقدر يعني ان هو يسد قدام السقعه قدام الرطوبه الموجوده في الجو، لازم يكون تحت جناح الريش اتقفل. تحت الجناح من تحت يكون ريشه اتقفل. لان الحمام الصغير انا ما عنديش السن الصغير اللي هو في فصل الايه قبل الفطام ده عشان اوريه لكم. هوريكم السن اللي هو في الفطام. تمام. انا بعمل ايه بقى؟ ببدا ان انا اشيله بقى خلاص الاهالي باضت، فاضل ايام وهتفقس، فبالتالي مش عايز زحمه في المكان ان هي الاهالي هتطلع ولسه عيالها معاها التانيين. لا خلاص هو اتعلم اكتسب صحه، قدر ان هو مناعته تترفع، قدر ان هو خلاص الريش كساه، هيقدر يحارب زي ما قلنا السقعه الموجوده في المكان. ابدا ان انا اقطفه يعني افطمه. طب ايه هو سن الفطام؟ لازم يكون زي ما قلنا متفقين تحت الريش قفل، تحت الجناح ولا ايه الريش بتاعه قفل زي العمر ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا جماعه بمسك الريش كده ببص من هنا. بصوا الريش كسى مفيش لحم باين. طول ما في لحم باين من هنا كده من تحت الجناحات ما اقدرش افطم، بسيبه. اول الريش ما بيكسي المكان ده كله خلاص بقدر افطمه زي ده كده. ده زغلول ابلق. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني موسم خير برضه ونفس الموسم دوت لسه يا جماعه الحمام ده صغير خالص، زغاليل صغيره. اهالي طبعا اللي هم موجودين هنا دول بسم الله ما شاء الله، والام طبعا رقت زي ما انتم شايفين على بيض، فبالتالي دول
خلاص بلغوا سن الفطام، لما يطلعوا من تحت الاهالي صحتهم بسم الله ما شاء الله، بدات ان انا افطم. طبعا ده كان فيديو خفيف، اتمنى ان هو يكون فيديو نال اعجابكم. ان شاء الله باذن الله اكون قدرت افيدكم. ان شاء الله باذن الله بيني وبينكم معاكم مكملين. ما تنسوش اللايك اللي بيدعمنا، ولو الفيديو عجبكم اتمنى تشيروه. ان شاء الله باذن الله هنتكلم الحلقه الجايه عن فيديو جديد عن موضوع الفرخ، ايه اللعب اللي اقدر العبه ان انا اقدر اخلي الطيره عندي تشتغل شغل كويس جدا، ما تريحش معايا في الموسم. طب ايه اللي بيخلي النتايه تريح معايا في الموسم؟ ايه الغلطه اللي انا ممكن اعملها كغاوي حمام ان انا اخلي النتايه تبيض لي مرتين ثلاثه وتقطع بقيه الموسم؟ دي غلطه الناس بتقع فيها برضه وهي مش عارفاها. ان شاء الله باذن الله هقول لكم الحل ده ان شاء الله باذن الحلقه الجايه. ما تنسوناش من صالح دعائكم، اترككم في رعايه الله وامنه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انت فاهم كويس ولا ايه؟ فاهم كويس؟